السلام عليكم الطافلات، شحالكم؟ ياك لاباس؟ بخير؟ الطاري عندكم؟ كلشي بخير؟ هذا فيديو جديد من ملاحف المحجر، جديد منه، فيه الوان جديدة، جديد اليوم. واللي منكم عجبها شي ولا اللي بغات منهم شي مرحبتي وسهلا، تطلع عندي في واتساب تزرق لي الالوان اللي هي باغياهم، ونتمنى هاد الالوان ينالوا الاعجاب ديالكم. وهاد الالوان راهم اول مرة غنشرهم، والوان جديدة وما شاء الله، الوان اللي هي راقية، تصلح الفصاله وتصلح حتى اللبس العادي. بالنسبة للطافلات اللي بغاو يلبسوا تبدا النوع ديال الملاحف. وشكرا لكم على التفاعل، شكرا على المشاهدة، جزاكم الله خير. وبالنسبة لهذا النوع ديال الملاحف اللي كنشرهم مثلا كنقول عنهم بال commande اللي هو قريب، يعني راه كيفوتوا غير قدر ديال الوقت وكيوفاو. اللي منكم بغات منهم شي ولا اللي عجبها شي تطلع عندي في نفس النهار اللي انا زرقتهم، ولا مثلا كاع الا كاع تعطلت تطلع في اليوم الثاني ولا الثالث حتى الاسبوع، لان كينباعوا. والقدر اللي انا قلت مثلا نتكلم عليهم هذا هو الوقت اللي نقدر نتكلم عليهم، حدود من النهار اللي كنزرق الفيديو حتى يومين 3 ايام الى اسبوع، وفوق الاسبوع راني ما تليت نقد نتكلم عليهم، لان اصلا كينباعوا وما تليت نقد لا نسول عليهم ولا نعطي عليهم الراي ديالي. ونتمنى ال message ديالي يكون مفهوم، واللي بغات تستفسر عن شي ولا تسول عن شي تطلع عندي في واتساب. واتساب راني كنطرحو في صندوق الوصف، وكاين حتى في الفيديوهات، بعض الفيديوهات راني كنكون طارحه فيهم واتساب، يعني تقدروا تشوفوا ترفدوا الرقم من الفيديو ولا من شورت. اغلبية الرقم راني كنشرو في الشورت، تدخلوا الميزة ديال الشورت راكم تجبروا فيه الرقم ديال التليفون. وبالنسبة للفيديوهات اللي كاينين في الميزة ديال المباشر راني بعض الخطرات كنحط واتساب في صندوق الوصف. ونتمنى لكم التوفيق وشكرا لكم جزيل الشكر. ونتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، وانتظروا الجديد، راني كل مرة كنشر لكم الجديد. ولي نجبر شي جديد ومنتوجات اللي ما عمرني نشرتهم في القناة، لان القناة ما كنبغيش ندوبل فيها الفيديوهات. اليوتيوب ما كيقبلش مثلا الفيديوهات اللي كيكونوا مدوبلين، هذاك الشيء علاش كنتعطل باش نزرق انا الفيديوهات. دائما كنتسنى الجديد، ودائما راني كنزرق لكم الجديد. واي حاجة زرقتها ولا اي حاجة مثلا كاينه عندي في القناة راهي حقيقية، يا سوا اللي بال commande يا سوا اللي انا حاطه عليه عنه متوفر، يا غير هي كيف انا قلت مولي المسله ملي كنزرقها راهي كتتنباع، معناها المسله كنزرقها واي حد جاي يسول على شي حاجة كنقول له ما هي كاينه، خاص يعرف عن المسائل ملي كنزرقهم راهم كينباعوا. كاينين الناس اللي كيجيو كيشرو في المباشر، وكاينين الناس اللي كيسولوا عن المسله مثلا كنرسلوها له. وضروري منين يطلع عندي حد مثلا يسول عن شي، ضروري منين تعود مثلا باعت، ضروري غادي نقول له راني باعت. والمسله منين كتبطى مثلا المنتوج منين كيعود باطي، ما تليت نقد نلود عليه ولا تليت نقد نجبر كيفو، خاصة الملاحف. والملاحف كاع الاغلبية منين كان نزرقهم وكينباع داك الشكل ما يمكن لي مزلت نلود عليه، لان حتى الناس اللي كنتعامل معاهم ما كيعاودوا يشرو نفس الشكل، دائما كيلودوا على الجديد. ونتمنى لكم التوفيق. وإن شاء الله انتظروا الجديد، وشكرا لكم على المشاهدة. إلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله مع منتوج جديد.